اول حاجه طبعا بنقع الميه كده بالليل لغايه الصبح، وبعدين بصفيه من الميه بعد ما يكون بنقع بقى لغايه الصبح. ده بالشكل ده. وبعدين بكون بقى حاطه ميه تغلي كده على البوتاجاز، واروح جايبه فرغه فيها عشان اسوي ده بيغيب شويه على الترمس. وطبعا بقلب بقى فيه عشان كله ياخد سوا واحد. كل شويه اقلب فيه كده علشان كله بسوا واحد ولغايه ما يستوي، وبعدين اطفي عليه. طبعا الريم اللي في الوش ده بنشيله. كل ده بنشيله. وبعدين نقلب بقى كل شويه كده لغايه ما يستوي. شوفوا يطلع في الوش ده. شوفوا الميه بتاعته رايقه ازاي اهي. وبرضك نقلب فيه كده لغايه يستوي خالص، بعدين نبقى نطفي عليه بعد كده. اهو كده بقى استوى. هنطفي ده عليه. بعد ما نطفي عليه نصفي الميه اللي فيه ونحط عليه ميه بقى ساقعه او من الحنفيه عشان نعمل عمليه بس. اهو فتحت عليه الميه الساقعه كده طبعا. اهو هسيبه بقى ما يروح في الميه كده برضه. ونيجي بقى بعد كده وهنفرغه في برطمان فاضي كده، برطمان ازاز. اهم حاجه يكون ازاز ما يكونش بلاستيك. لغايه ما نخلصه بقى ونحطه كله. واهو بعد ما فرغناه كله اهو. وهقول لكم بقى نعمل ايه بعد كده. وبعدين هنجيب بقى شبشق كده ونفرغ فيه ملح عشان نعمل الملح بتاعه هنحط فيه. طبعا هنقلبه كده لغايه ما يدوب الملح. بعدين هنجيب بيضه ونحطها كده ونقلب كده اهوت. وبعد كده لغايه ما البيضه تطلع اهي كده. طلعت كده يبقى مسافه المحلول الملح ده مظبوط. نفس اللي عملناه مع الترمس هنعمله مع الحمص برضك. هنروح جايين حاطين الشطه الاول كده اهو ماشي. وبرضك هنعصر عليها الليمون كده برضك ليمونتين. وبعدين هنحط بقى اللي هو المحلول الملح اهو. نفس الطريقه دي. وبرده معلقه كمون كده عشان يديه طعم حلو. طبعا بعد ما حطينا كل حاجه كمون والملح والشطه وكله بنقلبه بقى كده خلاص. وبعد ما نقلبه كويس
نروح بقى مغطينه كده بالغطا بتاعه، يبقى كده احسن ايه او احلى برطمان اهوت حمص اهو بتاع العيد. كل سنه وانتم طيبين.